السلام عليكم، وياكم يوسف. أحب أوريكم في لعبة فورتنايت، وشوف اللعبة. إن عجبكم عجبكم، وإن ما عجبكم خلاص. اللي يعجب اللعب يحط لايك، واللي ما يعجبه يحط ديسلايك. يلا شوف اللعبة. الشاب أنا شرير، بس سنايبر أنا قلت فوق. يلا ما في أحد. طبعا يا عيال شوف أنا طب ريتال لأن تلتد عندهم، فنروح له. إذا رحنا له بيدوسونا، بس يلا احنا بريتال زين عاد. شوف ويا سنايبر هذه تكسر، وهذا هو ريتي حلو صح؟ اللي حلو اللي يعجبه يحط لايك ويشترك. لا تنسى اشتراك، احلى شيء اشتراك اصلا. اسكت يا كليب. يلا متى القناص؟ حنا رايح طبعا الدائرة وخدت يلا رمية. في أحد؟ لا في باندج، كنا بذبح الباندج. أنا بذبحه. هنشوف الحين. طبعا بركض بروح الدائرة، بروح يوقفني شيء. خايسة صح؟ نحاول نجرب. أنا فنان بناية أصلا. الفيديو هذا يمكن يكون بس على الأقل 10 دقايق. الحين أتوقع دقيقتين و20 ثانية. طبعا شوف ألعب بلاي ستيشن فنان. شوف البناية. بغيت أموت. شوفوا فن والله فن صح؟ خلها الفيديو بس 3 دقايق عادي صح؟ يلا بس 3 دقايق بس، باقي شوي. طبعا الفيديو خايس ما لقيت ولا واحد. يا ليل يا الكلب. انا اوريك الفنان الحين. انا اعطيك 350. شوف الفن شوف قايل لكم فنان ما يحتاج.